تحية طيبة لكل المتابعين الأعزاء، السلام عليكم. وزارة الداخلية أصدرت كتاب رسمي بشأن التعيين على صفوف القوى الأمنية بصفة الشرطي، واللي هي اللي تشمل الشباب المحدودين اللي هم أعمارهم تتراوح بين 18 سنة إلى 22 سنة، اللي هم مشمولين من 2001 إلى 2005. وزارة الداخلية أيضا تنوي تعيين 37 ألف شاب خلال فترة قصيرة من المدة، واللي هي راح سوف تكون خلال إقرار الموازنة إن شاء الله. والشباب المشمولة أيضا بالتعيين سيكون على صفة القوى الأمنية بتعيين مركز عقد لمدة 5 سنين، سيكون تعيينهم على الدوائر المدنية اللي هي المرور والدفاع المدني وغيرها، وسيكون من ضمن المحافظة إن شاء الله. هذا الكتاب صدر من وزارة الداخلية خلال هاي الفترة من 2023. إذا أكو استفسار أو أي معلومات تقدر تخلي جوابك أسفل الفيديو وأنا أرد على جوابك إن شاء الله. وسوف إذا فتح الرابط مال التعيين أيضا راح أنشر فيديو وأعلمكم كيف يقدمون على التعيين إن شاء الله. تحياتي لكم متابعينا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وشكرا لكم جميعا إن شاء الله.